ولما ننزل حنعطي اشاره الاوكي، لو انا اوكي، لو مش اوكي مش هعطيش لي اشاره الاوكي. نهاركم سعيد ويومكم طيب ان شاء الله. شنو اخباركم؟ لان ما فيش احسن ما تبدا يومك بغطسه وتشوف الحياه اللي تحت البحر شن دايره معك. كم لو ما شفتوش الفيديو اللي نزلته، اول فيديو مبسط جدا للمبتدئين على موضوع السكوبا دايفنج الغطس، فعدي شوفه تلقاه فوق. ولو شفته ما تنساش تدير اللايك، دير كومنت لو عندك اي سؤال لوطه، وتدير شير لو تحب مع الاصحاب والاحباب. ما فيش احلى من انك تبدا بحاجه انت تحب تديرها، حاجه من هوايتك، حاجه انت تحب شنو تستمتع انك تديرها. فحطيت العده بتاعي في السياره ويلا بينا على المينا. لو انتم مستعدين للفيديو هذا اعطوني اللايك ودعموا القناه وديروا شير ما تنسوش. وان شاء الله حنكمل معكم من القارب بس نوصل للمينا ونطلعوا ان شاء الله، ونكمل معكم ونوريكم حتى حاجات واجد ممكن نقصات على الفيديو الاول حنضيف ان شاء الله في الفيديو هذا. تو حنوريكم طريقة لبسة البدلة. طبعا باش تيجي تسهل الموضوع انك تخشش يدك او اطرافك يعني بصفة عامة، تستعمل كيس بلاستيك عادي، للأسف بلاستيك، تلبسه بكراعك كيف تمام، وتخشش كراعك. ليش؟ تسهل عليك طريقة اللبس. بعدها تحولها الطرف الثاني نفس الشيء، سهل عليك الموضوع اكثر واكثر انك تبدا. طبعا حاجه تتاكد انه شنو جاي الركبه هيك، انا حمايه للركبه، وتحسوا الموضوع معقد شويه لكن عادي. في نفس الوقت انا نستعمل شنو في المايكرو فايبر هذه تسهل اكثر. طبعا بالنسبه للبداري كيف ما قلت لكم في نوعين، في نوع من قدام في نوع من ورا، انت وراحتك ما فيهاش فرق واجد. زي ما انتم شايفين هيك في تقدر تستعمل طربوش هذا او لا. طبعا استعمل فيها دي ميه وشامبو بتاع الاطفال جونسون اند جونسون، شامبو البيبي. ليش؟ باش ما يضرش العيون. طبعا ليش ندير فيها؟ باش ما تضببش مني، خليها شويه تنقى بعدين نغسلها. خالد من سوريا تمام عليه توا طبعا له 3 سنين يغطس بادي سيستم ولا بادي سيستم، وما شاء الله يعني حب الرياضه وعدى عند ماليزيا. يعني خليك تسافر الرياضه هذه اكثر من على فكره. السفر طبعا يكون على نوع الميه مش على نوع البلاد. مش هيك؟ صحيح. You know me, my name is Onus.
So this is the canyon diving spot. It's really nice and good place. Okay, so this is the canyon, and we are looking the islands like that. So that's our islands, maximum 4 meter, and then we just keep continuing diving in the 4 meter. Okay, and then we just found for the entry of the canyon. Here we go. Here, we just circle around of the island, or we are just coming up like that. Is it because of it's shallow here? Or? Because of the tanks. So Depends on air. depends of the area. Okay. So there's one more canyon here. Ahmet, you body together. Okay. So you are the second team. They are the first team. Okay. When you have 100 bar on your tank, please just let me know when you have 100 bar. The 100 bar is the important thing for the diving. Why? Because the 100 bar is the nearly middle of the diving time. We have to go up slowly, and during the dive we have to dive in shallow place. Okay? هو هذا البريف اللي هو الملخص انه وين الغطسه حتكون والموقع نتاعها اللي قاعدين فيه، ضروري نشوفوه على الخريطه وين ماشيين. طبعا هذا الليدر الانستراكتور اللي حيكون قدام، فمع بعضنا حنمشوا. طبعا يوريك على الخريطه كم متر كم كذا، طبعا ويوريك البادي بتاعك منو. كيف ما قلت لك ضروري يكون معك حد بادي. فتو حاليا حنوتر رواحنا وحنلبسه وللمية حنمشوا مع بعضنا ان شاء الله. وتصبي هيك بالميول هذا. اول شيء تسكر الطرفة. ثاني شيء تسكر التأمينة. بعدين من هنا بصبعي هذا نمسكها والثانية بصبعي هذا ننط شوية ونسحب. تمام. آخر حاجة التأمينة الأخيرة هذه سكرها هيك. تمام. هذه بالنسبة للبي سي كواسي التانك اللورا. نعدوا على البلاتفورم غادي ونا في الطلعة ونكمل. الشامبو اللي بدري حطيتها تو بنحاول. هذا اسمه بادي تشيك حاليا. هذا البادي خالد البادي بتاعي، فتو بادي تشيك يشيك انا شنو ممكن ناسي حاجه وممكن هو ناسي حاجه. تمام. الويت كذا تمام. أول حاجة قبل ما تنط في المية تعبي بالحمراء، تعبي كفاية. لبسة اللي قلت لك مفتوحة من لورا تسهل أكثر. تمام. جي تاخذ الريجليتر اللي هو المزود. تمام. شغال 100%. تمسك الكونسول مش ما يضربكش او يدي لك مشكله. تمسكها تحطها عند الحزام هنا. تاخذ هذا وانت وزاقب ما تحولش يدك. كيف؟ لانك لما تلمس الميه مرات الماسك يضربك، فالعند لما تنزل في الميه حول يدك وتنفس طبيعي. تمام. تجي عند الحافه تخلي كرعين هذينا برا. تمام. وتبحث ستريت، تبحث هيك دغري، ما تبحثش لوطه في الميه. تبحث الميه حدوك ممكن تطيح تسبب مشكله. تبحث طول غادي هناك. شوفوا انا تو حنطلع في الميه، ولما ننزل حنعطي اشاره الاوكي. لو انا اوكي، لو مش اوكي مش عاطيش لي اشاره الاوكي. لما تفك الريجليتر هذا يقعد لوطة. لما تفك الريجليتر ما تفكش هيك او بتحطه في المي حيدير بابل. لا هيك بتحطه في المي. حول يدي. هذا منفوخ، لو مش منفوخ نزيد نفخه شويه. وبالشكل هذا انا في المي نرجع التيم بتاعي ينزل مش نزلوا تحت الميه. ان شاء الله الحلقه الجايه حنوريكم كيف تفك العده، كيف تفكها من بعض. حاليا حنكمل معكم تحت المية، وهذه حلقتنا اليوم. لو عندك اي سؤال او حاجة
لو عندك اي سؤال او اي موضوع يا ريت تكتب لي نقطة واعطيني رايك في الحلقة ودعموني لايك وشير وسبسكرايب واشتراك في القناة وكل شيء حنكمل معكم. Bro, give me my expensive camera underwater. All right, sir. Thank you.